للكاتب إبراهيم حساوي، صدر عن الهيئة العربية للمسرح. الرخام هو الأرضية الأكثر تجسيدا للتعقيد المنتظم في دائرة هذا الكون. الأرصفة، الجدران، القبور، الشوارع والأبراج كلها أماكن قابلة للرصف والتبعثر، وهذا ما يفيدنا في هذا النص الذي يشعرنا بالتقزز من الرخام ومن قدرته على اختراق هدوء النفس، وإشعارنا أن في هذا الكون الشيء لا يمكن استنباط الممكن بسهولة عنه. الشيء الذي جعل شخوص هذا المسرح يهتزون دفعة واحدة، فسرعان ما تتبعثر الطقوس الهادئة في خيوط هذا النص المبهم الواضح المتناقض والمتناغم في آن معا، وسرعان ما تعود الطقوس الانكماش مجددا. وهنا تكمن الفنية في المسرح في تقديم العمق بطرائق مألوفة وإدراجها في مساحة التأمل، ولا سيما أن المتلقي طرف ثانوي لا مرئي على ساحة النص، وهو حاضر بقوة في الصمت الذي يرافق الحوار. تكمن الفنية أيضا في تشابك الخيوط حول عقدة واحدة وتعقدها، ومن ثم انتثار حبات العقد وتراصفها على هيئة مبعثرة على مساحة الشعور ضمن إيقاعية توحي إلى الغرابة، تهدف إلى تحسين الصور الساقطة وتركيب أقنعة أكثر تجددا وصفاء، اقترابا إلى المألوف الظاهر وابتعادا عن الخداع الذي يراود الأقنعة الظاهرة. فكما نلاحظ هنا الزوجة، ترهة واحدة خير من ترهتين أو أكثر، والترهة الواحدة ليست قادرة على قتل الإنسان. أنا أوقر روح جدتي لأنها ماتت ولم يكن في وعاء سنواتها سوى ترهة يتيمة، وأنا مؤمنة أنها ليست ترهة، ولكن أنت اعتبرتها ترهة. ترى ما علاقة الترهة بالعدد إن كان التفضيل بينها عدديا، وليس بمضمون الترهة قياسا وليس كيفا. العدد هنا يتراوح بين الترهة الواحدة وربما يتعدى 2، وبالتالي تؤمن الزوجة بمحدودية الخطأ، وبالتالي فكثرة الترهات تجعل الإنسان أكثر انطواء وابتعادا عن المعقول والمعتدل، وبذلك فمسرح الحياة هو استجابة لعقدة نقص مثلى تراود الفرد الواحد، وعندها تتلخص حياته عبر أطوارها. تعدد الترهات، تزامن ارتكابها وتفوه بها إشارة إلى خلل غير طبيعي في الطبيعة البشرية التي لا يمكن أن تتطور إلا إذا اكتفت بالخلل الطبيعي واعتبرته عائقا مثاليا ينبغي التخلص منه دون الانشغال بترهات أخرى. هذا ما تريده الشخصية الفضلى التي بدأت توقر الجدة كونها احتوت ترهة يتيمة.